أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا غني يا حميد، يا مبدي يا معين، يا رحيم يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. يا رزاق ارزقني من حيث لا أحتسب، ويا فتاح أفتح لي أبواب الرزق. يا كريم أكرمني بواسع فضلك، ويا وهاب هب لي رزقا واسعا مباركا فيه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، أن ترزقني وجميع المسلمين من فضلك الواسع، وأن تبارك لنا في رزقتنا، وأن تجعله رزقا حلالا طيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد على نعمك التي لا تحصى ولا تعد ظاهرها وباطنها. اللهم أعني على شكرك وذكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلني لك شاكرا، لك ذاكرا، لك منيبا. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي ووالدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. آمين يا رب العالمين.